الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. ونحن نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت نبينا محمد الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هكذا إخوة الإيمان في كل مكان ارتفع صوت الحق هنا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة النبوية المنورة، معلنا دخول وقت صلاة المغرب لهذا اليوم الثلاثاء 11 من شهر ربيع الآخر لعام 1443 للهجرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل الصلاة وأتم تسليم. وقد رفع الأذان بصوت مؤذن المسجد النبوي الشريف، المؤذن الشيخ عبد الله بن حطاب الحنيني.